والله إني لن أغادر مهجعك حتى تقولي ما الذي قد أوجعك. أنت عشيقة من يجن جنونه، لو رفت الدمعات حينا مدمعك. هل تسمحين لي أن أقول لك أحبك وأشتت الكلمات حتى أجمعك، وأقول فيك رقيق أبيات الغزل حتى أراضي بالقصائد مسمعك. عيناك بحر إن وصفت جماله، سبحت ربي جل ربي صانعك. يا جنة الفردوس يا عبق الشذا، سأقول حتى ترتوي بمسامعك. أنت حبيبة خاطري وودائعي، يا رب إنك لا تضيع ودائعك.